مش كل العربيات العائليه ممله، في عربيات عائليه بس ممتعه. من اول كراسي المريحه جدا اللي فيها تسخين وتبريد وثلاث وضعيات ميموري مختلفه، مع ديجيتال ديسبلاي مساحتها 10 بوصه وشاشه وسطيه مساحتها 14.6 انش، والكار بلاي والاندرويد اوتو في العربيه دي بقى وايرلس عكس الجيل اللي فات اللي كان بسلك. هيدز اب ديسبلاي بتبين لك سرعتك وسرعه الطريق لو في يافطه موجوده. الشحن اللاسلكي في العربيه دي سريع جدا اكنك بتشحن في وصله، وسقف بانوراما كبير وفي ستاره بتعزل الحراره بشكل محترم، والعربيه من بره شكلها واسع جدا، هتحس انك حاطط فلوسك في حاجه تستاهل، وشكلها كبير من بره مترجم لمساحات كبيره جدا جوه. الكنبه اللي ورا تكفي 3 اشخاص كبار مستريحين. شنطه كهرباء مساحتها 560 لتر، ومساحات تخزين كتيره ابرزها المساحه اللي هنا دي. وعشان العربيه حجمها كبير قوي كانت محتاجه موتور قوي 1500 سي سي تربو بيطلع 181 حصان و275 تورك، بيخلوا عربيه في الحجم ده تتسرع في حوالي 9 ثواني. لو نسيبنا من الارقام، العربيه دي فعلا استجابتها كويسه جدا مقارنه بحجمها، والفرامل بتاعتها عجبتني. خلصنا الراحه، تعالوا نخش على الدلع. كاميرات 540 بجوده رهيبه، كاميرات هافال زي ما قلت لكم قبل كده هي الافضل في فئاتها والافضل عامه بصراحه لحد دلوقتي. فيها لين كيب اسيست وادابتيف كروز كنترول، وحرفيا لو الطريق متخطط هتسوق لوحدها. بلايند سبوت هيديك تحذير لو في حاجه مش شايفها على يمينك او شمالك، وبين هنا في مصر فعلى طول هتلاقيه بيزمر. العربيه لو في حاجه ظهرت قدامك فجاه هتلاقي صوت كده طالع لك ما تعرفش منين بيقول لك بليز بريك او من فضلك فرمل. ده غير ان فيها فويس كوماندز واوتو بارك ورير كوليجن وورنينج وحاجات لو قعدت اقولها مش هنخلص. ولو نسيت موبايلك في العربيه هتلاقي صوت بيقول لك Don't forget your mobile phone. من الحاجات اللي ما عجبتنيش هو استهلاك البنزين في العربيه دي. انا الاستهلاك معايا كان ما بيقلش عن 9، ولما بقرص ممكن يوصل 11. الارقام الرسميه اقل، بس انا بقول لك تجربتي انا. العربيه فيها كيلس انتري بس ما فيهاش كومفورت اكسس. بعد كل الدلع ده كنت اعمله فيها كومفورت اكسس. واخيرا ان عفشه العربيه دي ناشفه شويه، كنت افضل تبقى اهدى. فمن غير ما اطول عليك قلت اقول بس فصيف، انا بصراحه بشوف العربيه دي عائليه وقيمه مقابل سعر كويسه جدا، وسعرها دلوقتي 1,399,000 و1,555,000.